اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمس
وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما چلتے چلتے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور فرما دیجئے تاکہ نیکی، خیر خواہی اور بھلائی کا یہ میسج ہر مسلمان بھائی تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ خیرا۔